او یادا لکل حمد لفظ کی جملہ خبریہ ده په معنا کې انشاء حمد الله لغیبا الله بشوا او چې کوم ځای کې ربنا لکل حمد باقي جواب دی دا مذکور ربنا لکل حمد اے رب تعالی حمد بس واضح بیا جواب دی دا مذکور دی او دلته څو کوته ځای دی وكان يصلي اذا ركع واذا رفع راسه يكبر واذا قام من السجدتين قال الله اكبر مسائل المستقبل التي هو الالقاء اذا الامام بدوار وي لما وقت الى لفظ او اے مولانا ولما منفرد کے اختلاف دي منفرد کوي دواړه اوس مولانا سے فبالي کې زیات الفاظ راغلي سدي ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا قالوا كذا سيدي ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه بل كذا سيدي مباركا فيه مباركا عليه في السماوات والارض ومن بينهما ومن ما شئت من شيء بعد نحن بالكل اتفاق صورتيات में हुआ اتفاق نحن او فرض के ربنا دعا فازيات करते पैगंबर मुबारक मुस्तक़बिल زيادة ومولانا خير ذكر ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا دور البخش واي مولانا واي كثيرا طيبا دور فرض امام واي ولي مولانا شوف لك برابر شيء والبسيط مولانا باب فضل اللهم ربنا ولك الحمد وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن سمير عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا قال الامام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا ولك الحمد فانه من وافق قوله قول الملائكه غفر له ما تقدم دا امام سے مالک دلیل شو بالتقسيم او بالنسبه منافق اثر دي زبد الفرض تطبيق وكما ذكر ربنا لك الحمد ندي دي دي امام دا زيو خاو کدا سی ویلې وي چې امام ربنا لك الحمد و ربنا لك الحمد وایا به دا غل مستوي نبی په خبر ردی کې دا امام دا ربنا لك الحمد ساکت دي باقي په دلیل دي او دا حدیث دا معلومه شو چې فرشتي دلته کې ځګي اصل دا الفاظ او دا نیکانو خلق تر په دعا کې شرکت سبب د مغفرت د ضرورت دي باب فنقبل بدلت نقطه قنوت شتها باب القنوت بده ترجمه البحث تا اس مولانا سے قنوت سے طویل کی باقی رمضان پہ کا قنوت دې معنی لري قنوت سکون ته وایي قوم لله قانتين قنوت سکون ته قنات معنا سکت قنوت سکون ته وایي قنات معنا سکانه سکون جدا ہے سکون جدا ہے او قنوت طول القيام ته وایي وقت قيام ته او قنوت هغه الفاظ مخصوصه دي په معنی کې بعد الركوع ولې ځکه هغه کې د طول القيام کې اصل کې قناتا يقنط تعرض تضرع او عاجزه سوي دي نو په دې ټول کې الله تعالی عاجز او تضرع کې دبل بس ان شاء الله وبه قال حدثنا معاذ بن فضل عن هشام بن يحيى عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عبد الرحمن بن عوف بن بابا تيري عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال اقرب صلاة النبي صلى الله عليه وسلم وكان ابو هريرة رضي الله تعالى عنه يقول في الركعة الآخرة من صلاة الظهر وصلاة العشاء وصلاة الصبح كما يقول سمع الله لمن حمده ويدعو للمؤمنين ويلعن الكفار. قلت مولانا صاحب لأقربن صلاة النبي غير نزدیما د پیغمبر موسی اوس مولانا صاحب دا الفاظ خلني دي دا وقتي ابو حمید کوئی انا اعلم بده الفاظ موسی علیہ السلام ویلو الله به ملامت کړي نو ما تاسو ته مخکې جواب کړو استاد ویل ما وی کدا الفاظ دې د پاره وی چې د خلکو تر رغبت پیدا شو مانه ستګي دا الفاظ دې له چې د خلکو رغبت پیدا کیو مانه ستګي نو بیا خیر دی موسی علیہ السلام نه متفوس چې د خپل وسط راغوي انا هم ګنا نه يوم دعوة المشروع يخلد في الركعة الآخرة من صلاة الظهر أخيرا كده مسبقين أو ده مسبقين أو ده الصباح بعد ما يقول سمع الله لمن حمده فيدعو للمؤمنين ويلعن الكفار بس مولانا دي كي ورقود اختلاف دي زمون ده امام ابو حنیفه رحمة الله عليه فالنسبان دي دو قسم قنوت دي
یو قنوت د وتر دی چې په ټول کال کې دایمي دی هغه کې هم اختلاف راشي ان شاء الله یو قنوت د جاري د وتر دی هغه چې کوم قنوت دی مولانا صاحب هغه کې هم اختلاف راځي چې د چا په ټول کال کې زمون پنځ د چا پنځ په اخیر د رمضان کې او د چا پنځ صرف په رمضان کې او یو قنوت نازله دی قنوت نازله سره نازله مصیبت دی نازله مسلمانانو نو د قنوت نازله بیا د ائمه ثلاثه په دې باندې په ټول مونږونو کې ویل شي او د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وایي نه صرف سبا مانځي کې به او د دواړو میاس کې د موږ په نس فرق دی دا غي په نس ټول قنوت بعد قبل بعد الركوع او د موږ په نس باندې قنوت د وترو قبل الركوع او نازله بعد الركوع تمخير الشواء وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي نصر قال حدثنا اسماعيل بس يوم دي حاشيه دي کوټه وګوره بس دې کې تدل خشته حاشيه ده ماذا تدلعين بخذ الاشكال قال اصحابنا القنوت مفتون في الصبح دائما لا شوافع وخام لما صح عن انس القنوت في الصبح وفي غمر مبارك في خلالي وبلا وكان وذهب ابو حنيفه الى انه لا قنوت في الصبح همیشه بنبه کلا کلا والدليل عليه ما ذكره ابن الهمام في فتح القدير اخرج ابو حنيفه عن حرمان بن ابي سليمان عن ابراهيم عن اكثر والارض لا كل من السند لان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقم في الفجر قط الا شهرا بيجي بخبر شهرا واحدا لم يرى قبل ذلك ولا بعده وانما قالت في ذلك شيء على ناس من يقول او يا كساد بير معمول شيء شرب اغيث خيرك ولهذا لم يكن انس يقصد بالسنه انس بسباك ندبي كما رواه الطبراني قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عبد العزيز قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا غالب بن فرقد الضحاك قال كنت عند انس بن مالك شهريه وقوم ياتي وسلم وقت الكرد ولم يحدث في صلاه الغداء ويجي بخبر خاص صحابي نقورا دلته کې دا کوم ځای کې راځي کنه د انس روایت ده کوم ځای راځي چې قنوت ویل یا طول القیامت مراد کما یا قنوت نازله به مراد کما ویږي په خبر او قرینه په قنوت نازله سری يدعو للمؤمنين ويلعن الكفار يدعو للمؤمنين ويلعن لا قرینه د چې عام قنوت نه مراد قنوت مراد دي نازله رسول الله شاء وهذا ما اخرجه ابن حبان پیدا وکړ عن ابراهيم بن سعيد وابي سلمة عن ابي هريره قال كان لا يحدث في صلاه الصبح الا ان يدعو لقوم على قوم وهو سند صحيح او بل مصطلح الخالد بن طارق روايه عن ابي صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فلم يقنط وصليت خلف ابي بكر فلم يقنط وصليت خلف عمر فلم يقنط وصليت خلف عثمان فلم يقنط وصليت خلف علي فلم يقنط ثم قال يا بني انها بدعه دا همیشه قنوت بسبا کی ولذا همیشه قنوت بسبا کی بدعت دی رواه النسائي وابن ماجه والترمذي وقال حديث حسن صحيح لابد ابن ماجه ان يقول للنبي يا ابي انك قد بلغت خلف رسول الله وابي بكر وعمر وعثمان وعلي بالكوفه لا علي مثل ذكر على كده اكانوا يقولون في الفجر قال ايه بيقول يا محدث الترمذي كده هذا يقول حاصل سجو مولانا صاحب شابه چې کوم څه بدعت ویل شوی دی او قنوت ندی ویلې دا غیر کوم قنوت مراد دی د فجر او چې کوم ځای وایي کانا یقنطو وتر والا مراد او چې کوم ځای فجر کې ویلې نو کوم قنوت مراد دی نازله دا یتلو او وسره بدلا کړی نو دا قنوت نازله یو رسول الله مبارک په ویلو باندې منځلو کې ویلې لیکن انتهای فجر کرا غلی دا دغه روایت په هغه څه وایي چې په مسلمانانو سخت پندو کې ویل شي لیکن زموږ ظاهر روایت دا دی چې پندو کې بنوي مسلمان مصیبت راځي صرف فجر کې وایي رسول الله مبارک ویلي دي او د پیغمبر مبارک اخیری عمل صرف په فجر کې وو دا تر پسې شان هغه يدعو للمؤمنين يلعن الكفار فكرامها عن ابي قلابه عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان القنوت في الفجر والمغرب وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نعيم بن عبد الله الخشني عن علي بن يحيى بن خلاد الزرقي عن ابي عن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله تعالى عنه قال كنا يوم نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم فلما رفع راسه من الركعة قال سمع الله لمن حمده قال رجل وراءه ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه فلما رفع راسه قال سمع الله لمن حمده
فلما انكر فقال من المتكلم बताओ लगे जब पैगंबर मुबारक फरमाए कि माता शाह तस्कार है अगर मौजूदा पैगंबर इख्तियार की नहीं गालिब अहवाल के वक्त قال هو تقدم لكذا قال انا قال رأيت 39 ملكا تقدم وايهم يكتبها اولا المقتدي هنا معلومين कि अगर بدون अल्फाज में पैगंबर मोहम्मद याद करेगा कहना जब से बोलाना बाहु तुम्हारी नदिफिन बरसो तफसील है पर उन्हें तो बुखारी के मेरे जहां وقال ابو حميد النبي صلى الله عليه وسلم واستوى حين اتى يعود كل برقان مكانه وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ثابت قال كان انس رضي الله تعالى عنه وعنهم ينعت لنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم فكان يصلي فاذا رفع راسه من الركوع قام حتى نقول قد نسيا وبه قال حدثنا دون قيام دون قوم بأخرى دون سجدة بأخرى وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن ابي ليلى عن البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان ركوع النبي صلى الله عليه وسلم وسجوده واذا رفع راسه من الركوع وبين السجدتين قريبا من السواء تقريبا برابر ولا ركوع سجدة خديات تقريبا ذاك ويها وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا احمد بن زيد عن ايوب عن ابي قلابة قال كان مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه وعنهم يرينا كيف كان صلاة पैगंबर मुबारक सिंह अलग कमाना तुम की मालिक इब्न हुवैरिस सूरह हुजूर पाक करते रहे शर्म से और कम वक्त तो बिल्कुल आखिरी वक्त हुजूर पाक का निकला था وذلك في غير وقت كمان وقتهم تجافى فقام فامكن القيام وجد قيام ثم ركع فامكن الركوع كذا يوجد ركوع ثم رفع راسه فانصب بنية قوملا لفت تدري قال فصلى بنا صلاة شيخنا هذا ابو يزيد قال واذا مولد استاذ بشان مدير استاذ विरुद्ध के दे खुदा से अबू यजीद के दारापारा तो मिल सज्जत आखिरत जब में सज्जना इस्तवा قاعدا جلسه استراحت पे बोला لازم نلقى ثم نهض كما فاسد الذين ثابت الحجابه او مجلسا جلسه استراحت ثابته وهي سبحان ما صلى روان اجل تبقى يبقى سبق ان شاء الله سبحان روان عمدان مالك بن حويرث تجد او سبحان ابن की मुनाजात तमरादी समय तबेमा शबाब وقال وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنه يضم يديه قبل ركبتيه وبه قال حدثنا سليمان قال اخبرنا سليمان ركبتين ونمخ की सौदा अलका ला बदल रكبتين नमख के नहीं रكبتين बमा के दे दा परुद महमूल नहीं बचा वाले रोदन की थोड़ी बीमारी दा पूरी की पूरे हो गई हां आई जोरी अबू बकर बन अबी रहमान ने खालिद इब्न हिशाम ने अबू सलमा बन अबी रहमान ने अबू हुरैरा रضي الله تعالى عنه كان يكبر في كل صلاة من المكتوبة وغيرها في رمضان وغيره ثم يقول سمع الله لمن حمده ثم يقول ربنا ولك الحمد قبل أن يسجد ثم يقول الله أكبر حين يهوي ساجدا ثم يكبر حين يرفع رأسه من السجود ثم يكبر حين يسجد ثم يكبر حين يرفع رأسه من السجود ثم يكبر حين يقوم من الجلوس بالاثنتين ويفعل ذلك في كل ركعة حتى يفرغ من الصلاة حتى ثم يقول حين ينصرف والذي نفسي بيده إني لأقرأكم شبها بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كانت هذه إنه كانت هذه حتى فارقت يا قال وقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يرفع رأسه ويقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد يدعو للرجال فيسميهم بأسمائهم فيقول اللهم أنت الولي بن الوليد وسلمة بن هشام وعلي اللهم ارزق لك على مضر وجعل عليهم سنين كسنين وأهل المشرق يومئذ من مضر مخالفون له وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن الثوري قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن فرس وربما قال سفيان من فرس فتوحش شقه الأيمن ودخلنا عليه نعوده فحضرت الصلاة والسلام وقال سفيان مرة صلينا قرنا فلما قضى الصلاة قال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا كبر فكبروا وإذا كبر
شقه الايمن فلما خرجنا من عند زهري قال ابن جريج وانا عنده فجحش ساقه الايمن باب فضل السجود. وبه قال حدثنا ابو جمال قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب واخبره بن يزيد الليثي ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه اخبرهما ان الناس كانوا قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من ارى ربنا يوم القيامه قال انتم فإنكم ترونه كذلك يحشر الناس يوم القيامة فيقول الله من قال يعبد شيئا فليتبعه فمنهم من يتبع الشمس جادا والاتباع كريم وتمتشكل في دي وكسرمان في جدا والمصفار الكريم ومنهم بعد ما توب جاب سرمان في يتبع القبر ومنهم من يتبع الطواغيت بطان وتمتشكل دي خبطة يقولنا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله ظلفا باقي فإذا ومن فيها منافقوها فيأتيهم الله فيقول أنا ربكم ويقول الله وتقبل سورة النخل فاقبل وسط هذا مكاننا حتى يأتينا ربنا فإذا جاء ربنا عرفناه وردينا لي خبر معلومي إذا دي بطان ودليل معبودين حشر بمكين أما سائل جواب سكنا والفسيشة أو الله ملاقات بمكين دارت معلومة شوى فيأتيهم الله فيقول أنت ربنا فيدعوهم الله وتعالى ويضرب الصراط بين ظهراني جهنم صراطا ثابتا طرفين جهنم فأكون أول من يجوز من الرسل بأمته لا ما يمكن به وبيغمر مبارك صحبه المسألة دينه أمة إجابة ولا يتكلم يوم إلا الرسل وكلام الرسول يسأل اللهم سلم إذا لا معلومة شوى بيغمران بعد ما هيبت بي أمة بوسري سلم وجهنم के कलाली मुंडी दी मुंड भी जाने का तासे काका गाना साड़ी की बोरका लगती ना मेरे वासी ऐसा शौक के सादा जो उठे दे बाहर होके ताकि अज़गीर كلا كده أو قوله قال لأنه شوق السادات قال نعم قال فإن عملت شوق السادات غير أنه لا يعلم قدر علمها إلا الله تحت الغرض بخلق أعمالهم كأعمال خرابي ما يستوي غرض فكان الخرابي لقاعدة غرض لأن سبع لديك تجميد معقول محسوس ساعة وجهنم تدفصها قدرهم لما يمشوا فمنهم من يوبق بعمله بمنافقين فمنهم من يخدر غالبا وغضوله يا بينجو فتوجد فصاحة جهنم سكنا يا بوزي ومعتدله وخوارج رجلا حتى يستقيم خويتي كم ذلك جهنم طلب بدينه ثم إذا أراد الله رحمة من أراد من أهل النار أمر الله الملائكة أن يخرجوا من كان يعبد النار فيخرجونهم ويعرفون بآثار سجود مناسبة الله السجد أثر وحرم الله على النار أن تأكل أثر السجود فالبتيشة فيخرج من النار وكل ما لا تأكله النار إلى أثر السجود ويخرج من النار كإنما قد اشتغلوا ويصب عليهم ماء الحياة فينقضون حميد السيد دريا بيرول بغاية بروزي أخشتي مديداري ثم يخرج الله من الأسرار خبري ما يكشفي جو فصاق بجهنم تزين ثم موجة أوراد شو كان أغيب كلمة وينبت وبيابت إبلي بجارت شو فمعتدله وخوارج وماتي نهر الحياة ثابت شو شابتي ويبقى رجل بين الجنة والنار وهو آخر أهل النار دخولا الجنة مقبلا بوجهه قبل النار ويقول يا رب اصرف وجهي عن النار فقد كشفني ريحها وأهل الجنة ويقول هل عصيت أو كي استفهام تقريري أن تسأل غير ذلك فيقول له عندك ويوم الله عز وجل ما يشاء من عظيم ومساق فيصرف الله وجهه عن النار فإذا أقبل به على الجنة أقبل لها سجد ما شاء الله أن يسكتها ثم قال يا رب قدمني عند باب الجنة فيقول الله له أليس قد أعطيت العهود والميثاق ألا تسأل غير الذي كنت سألت فيقول يا رب لا أكون أشقى خلقك فيقول فما عصيت من أوتيت ذلك ألا تسأل غيره فيقول له عندك لا أسألك غير ذلك ويعطي ربه ما شاء من عدل وميثاق إلى باب الجنة فإذا بلغ بابها فرأى زكاتها وما فيها من النزرة والسرور ويسكت ما شاء الله أن يسكت ويقول يا رب أدخلني الجنة فيقول يا ابن آدم ما أقدرك بيتك تدوك بعضي تمنى تدارا تدوك بعضي قسمنا فريق وفا بنا أليس كذا
نګیږي کې د چا د پاره بل سمست یو کس وبني او د چا د پاره یو مصری دا بل کتاب څنګه کې دا وایي باب يؤذي بالخطبات ومعه ويجابي بالسجود وبه قال حدثنا يحيى بن عبيد الله وفي الترمذي کې وجابها قال حدثني بكر بن مقر عن جابر بن ابي عدان بن مهور عن عبد الله بن مالك بن محيط رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو ويبدو يبدو يدجوس ووضع يديه فنحاهما عن جنبيه والبصير وقال لا يحدثني جعفر بن ربيعه نحوه باب يستقبل بأطراف رجليه القبلة قال هو ابو بكر روايه كتاب دي اذا قول كتب على طرق سجدي وقت من تدي ترى طرق كده آداب يسجدها باب اذا لم يتم سجوده والمناسبات واضحه لها وبه قال حدثنا صلى بن محمد قال حدثنا مهدي عن واصل عن ابي وائل عن حذيفه رضي الله تعالى عنه انه راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده ولما قضى صلاته قال له حذيفه رضي الله تعالى واجب واجب كذا لا جاز الناقد قال ولو مت على غير سنه محمد سنه معنا غريبه الطريقه البيغمبر تو تفصيل التعليم ومعنيه में हुई وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد واله وصحبه اجمعين دعاओं के बीमार आमदों के अल्लाह शिफा